اهلا بك عزيزي المشاهد في ملخص فيلم كوري، واللي هيحكي عن قصة محامي شاطر جدا بيحل جريمة غامضة. ومن غير ما اطول عليك حط لايك ويلا بينا نخش في الاحداث على طول. بيبدأ فيلمنا مع سيون واللي بيكون شغال محامي، وبيكون في طريقه للسجن علشان خاطر يترافع عن شخص عادي ملناش دعوة بيه، علشان نروح لبطلة فيلمنا وهي الطفلة جيون، واللي بيكون عندها توحد ولكنها بتكون ذكية جدا، بس للأسف بتعاني من التنمر من زمايلها في المدرسة، وده طبعا بسبب المتلازمة اللي عندها. وبنرجع تاني لسيون وهو بيروح بعد يوم شغل طويل، وبيقابل ابوه واللي بيكون راجل كبير في السن ومحتاج رعاية خاصة، وبيكون سيون هو المتكفل بخدمته. وبيكونوا هما الاتنين قاعدين على العشاء، وبيفتح مع ابوه سيرة الجواز، ولكن سيون بيكون شايف ان هو خلاص كبر، وكمان موضوع الجواز ده هيكون مكلف جدا، ده غير ان هما عندهم ديون كتير بسبب ابوه. وبنرجع تاني للطفلة جيون واللي بتكون قاعدة في اوضتها وبتلعب على التابلت، بس فجأة بتسمع صوت عالي، وبتتفاجئ اول ما بتطلع من الشباك ان في جريمة قتل بتحصل في الشقة اللي قصادهم. وبتنهار جيون وهي شايفة جريمة القتل بتحصل قدام عينيها، وطبعا بتدخل في حالة صرع. ففي الوقت ده بتدخل امها وبتحاول ان هي تهديها. وتاني يوم طبعا الشرطة بتوصل لمسرح الجريمة، وبنرجع تاني لسيون وهو داخل مكتبه، وبتبلغه السكرتيرة ان هو وراه اجتماع مهم. وفعلا بيحضر سيون الاجتماع واللي بيكون عبارة عن تدريب للمحامين. فبيقدر سيون بكل براعة ان هو يتغلب على كل زمايله، وبيعجب بيه المدير هيونج وبيهنيه على براعته في مجال المحاماة، وكمان بيخليه من المحامين اللي هيمثلوا الشركة، وبيديله ملف قضية جريمة القتل اللي شافتها الطفلة جيون، وان المتهم الوحيد في القضية دي هو الشغالة بتاعت البيت، والمطلوب منه ان هو يترافع عن الشغالة دي ويعرف ايه حكايتها. تاني يوم بيروح سيون للسجن وبيقابل ميران المتهمة بقضية القتل، وبتشكره ميران ان هو هيترافع ليها، ولكنه بيقول لها ان قبل اي حاجة لازم الصدق في كل كلمة علشان اعرف اجيب لك حقك واخرجك من هنا. وهنا بتوعده ميران ان هي هتقوله على كل حاجة بصراحة، وبتبدأ فعلا تحكي ميران، وبتقول ان هي كانت داخلة في يوم علشان تنام، ولكنها سمعت صوت دوشة وراحت تشوف ايه اللي بيحصل. ولما دخلت اوضة كيم لقيته بينتحر، وبتجري عليه علشان تحاول تخلع الكيس وتنقذه من الموت، ولكن كيم بيمنعها وبيكون مصمم ان هو ينتحر ويموت كافر. ففي الوقت ده بتروح ميران علشان تجيب مقص، ولكنها للأسف لما رجعت لقيت كيم بيخلص. وبتكمل ميران مع المحامي واللي بيسألها إذا كان كيم كان عنده ميول انتحارية قبل كده ولا لأ، والإجابة طبعا كانت لأ، ولكنه كان حزين على مراته اللي ماتت من سنتين. وبنعرف ان ميران بتكون قاعدة مع الضحية علشان خاطر تخدمه، لانها ملهاش اولاد ولا ليها حد في الدنيا على حسب كلامها. وبيخلص معاها سيون وبيروح على مكتبه وبيتفرج على فيديو بتكون فيه الطفلة جيون بتقدم الشهادة بتاعتها قدام القاضي. فبيستغرب سيون ان المحكمة خدت بشهادة طفلة عندها اعاقة، وبيروح سيون يسأل على بيت الضحية. فبيوقف واحد من الجيران وبيسأله عن ميران الشغالة، فبيقول لهم الجار ان ميران مستحيل تعمل حاجة زي كده، وانها كمان اهتمت بالسيد كيم كأنه والدها بالظبط. فبيروح سيون لبيت الضحية وبيقعد مع ابن كيم، ولكنه ما بيستفادش منه بحاجة. فبيروح لبيت الطفلة جيون، وبتخرج ام جيون وبتقول له احنا بالعربي كده قلنا كل حاجة في النيابة، ولكن سيون بيتحايل عليها علشان دي مسألة حياة او موت. ولكن الام بتعتذر علشان الموضوع ده عمل عقدة لبنتها، واحنا ما صدقنا ان الموضوع اتنسى، وعن اذنك من غير ما ترد. فبيروح سيون بعدها لدار الاطفال علشان يفهم حالة جيون. فبتقول له الأخصائية اللي هناك إن جيون حالتها نادرة جدا، وإن هي غير كل الأطفال اللي عندها توحد لأنها بتكون ذكية حبتين. وبعد يوم طويل بيروح سيون البيت وبيبدأ يبحث عن الأطفال اللي عندهم نفس الحالة اللي عند جيون، ولكنه ما بيستفادش حاجة. فبيدخل أبوه في الوقت ده، وكالعادة بيكون جايب له عروسة جديدة، ولكن سيون بيزعق في ابوه بيقول له ان هو مش هيقدر يتحمل تكاليف الجواز، وده طبعا بسبب الديون اللي ابوه حطهم فيها. تاني يوم بيروح سيون المحكمة علشان بيكون في جلسة تمهيدية، وبيقف قدام القاضي وبيطلب منه ان الطفلة جيون تحضر على منصة الشهود قدام هيئة محلفين. ولكن المحامي التاني اللي بيكون اسمه اليونج بيرفض، لان وجود الطفلة في قاعة المحكمة ممكن يأثر على شهادتها. وبيفكر القاضي شوية وبيوافق ان جيون تحضر على منصة الشهود. وبيخرج سيون من المحكمة وبيحاول ان هو يتواصل مع ليونج علشان يعرف منه اي معلومة،
خصوصا ان اخو ليونج بيكون عنده متلازمة التوحد، ولكن ليونج ما بيرضاش يقوله على اي حاجة. وبيروح سيون لمدرسة جيون، وكالعادة بيلاقي الاطفال بيتنمروا عليها، وبيحاول ان هو يتواصل معاها، ولكن التواصل بيكون صعب جدا. بس بيتصدم اكتر لما بتقول لجيون على عدد النقط اللي موجودة في الكرافتة بتاعته، فبيضطر ان هو يحاول معاها مرة كمان، ولكن المرة دي جيون كانت هتبلغ عنه الشرطة، وبتنصحه صاحبتها ان هو يجيب ليها الحاجات اللي بتحبها. تاني يوم بيكون سيون في المحكمة علشان يحضر اول جلسة ويقدم فيها اوراق تثبت ان الضحية كان بيعاني من القلق، ده غير ان هما لقوا اثار الحبوب المنومة. فبيطلع الطبيب الشرعي علشان يقول شهادته، ولما المحامي بيسأله هل لو غطينا راس الضحية بكيس واتقفل عليه بشريط لزق واتمنع ان هو يتقطع، هل ده ممكن يسبب موته؟ وكمان بيأكد الطبيب الشرعي ان المتهمة محاولتش بأي طريقة ان هي تقطع الكيس او تساعد الضحية، وفضل الكيس مقفول عليه لحد ما اتخنق بالكامل. وبعدها بيجي الدور على سيون، وبيعرض قدام المحكمة حالات انتحار حصلت باستخدام الكيس، وبيوضح ان الاسلوب ده بقى منتشر في الفترة الاخيرة. مش بس كده، ده كمان بيأكد لهم ان هم لقوا اثار غاز جوه الكيس، والافظع من كده ان هو بيعرض فيديو واضح للضحية وهو بنفسه بيشتري عبوات الغاز من السوبر ماركت. فبيطلب سيون ان الفيديو ده يتحط في القضية كدليل على براءة مروان. وبعد كده سيون بيروح المدرسة علشان يقابل جيون، وبيقدم ليها هدية لكنها ما بتعجبهاش لانها بتكون صغيرة على سنها. ساعتها بيضطر سيون ان هو يقرب منها بطريقة تانية، وبيقول لها على لغز، وبيطلب منها ان هي تحله. بيقول لها ان احنا لو حبينا مثلا نبني بيت وكل الشبابيك اللي فيه تكون ناحية الجنوب، فايه هو الحل؟ ولكن في اللحظة دي الكلب بيقاطعهم وبيسبب لهم شوية ازعاج. وبعدها بيعدوا على مطعم اندومي، وجيون بتفرح اول ما بتشوفه، فبيقعدوا ياكلوا مع بعض في محاولة من سيون ان هو يتقرب منها اكتر. وبعدها بيوم سيون بيرجع البيت، وفي اللحظة دي جيون بتتصل عليه وبتقول له ان حل اللغز هو ان هما يبنوا بيت في القطب الجنوبي. وبيتصدم سيون وبينبهر اكتر بذكائها. بعدها بتقفل المكالمة فجأة، فبيحاول سيون ان هو يتصل بيها مرة تاني، وبيوصلوا لاتفاق، وهو ان هو كل يوم هيبعت ليها لغز جديد وهي تحاول تحله. وبيتفقوا ان ميعادهم هيكون الساعة 5 كل يوم. وفعلا تاني يوم جيون بتتصل على سيون علشان تقول له حل اللغز التاني، ومن هنا بيبدأ يروح ليها المدرسة كل يوم، وبيدافع عنها قدام الطلبة اللي بيتنمروا عليها في محاولة منه ان هو يقرب منها اكتر ويكسب ثقتها. وفي يوم سيون بيروح كالعادة لمدرسة جيون، وبيفضل مستنيها كتير ولكنها بتتأخر على غير العادة. فبيحاول ان هو يتصل عليها من غير ما يعرف ان هي في اللحظة دي بتكون مع صاحبتها، واللي بنكتشف ان صاحبتها ما كانتش طيبة ولا حاجة، وانها كانت شريرة وبتستغل جيون. وبيوصل سيون في اللحظة الأخيرة، فبتهرب صاحبتها في الوقت ده، وبيواجه جيون بالحقيقة وبيقول لها ان البنت دي عمرها ما كانت صاحبتها، وان هي كانت مجرد شخص بيستغل ضعفها. وهنا جيون بتنهار تماما وبتبدأ تدخل في نوبة الصرع، ومن غير تردد سيون بياخدها على أقرب مستشفى. وهناك جيون بتطلب منه ان هو ما يقولش لحد على اللي حصل علشان امها ما تزعلش، وكمان علشان صاحبتها ما تتعاقبش. وبعدها بشوية بتوصل الام تطمن على بنتها، وبتشكر سيون على وقفته جنب بنتها وان هو وصل ليها في الوقت المناسب. وكمان سيون بيعمل حركة صايعة وبيوصلهم بعربيته، والموضوع بيكون جامد اخر حاجة. ولكن للأسف جيون بتكون حزينة، وبسبب الحركة دي بتعزمه ام جيون على الدخول بحجة ان هو يتكلم مع جيون على انفراد. وبيدخل سيون ووسط الهدوء بيدقق في كل حاجة حواليه، ومن غير ما يقصد بيكتشف حلم جيون وانها تكون محامية. فبيسألها ليه عاوزة تكون محامية، فبترد عليه وبتقوله علشان هم ناس طيبين وبيساعدوا الناس. وبيفتح سيون مسجل الصوت وبيسألها عن تفاصيل الجريمة اللي حصلت، وبيكون في صعوبة في التواصل ما بينهم، بس ما بيعرفش ياخد منها حاجة غير ان هي بتقلد الحركة اللي عملتها ميران مع الضحية. وبتروح جيون تقف قدام صور لأمها، وبتقول لسيون ان عقول البشر دي معقدة جدا. يعني مثلا صاحبتها طول الوقت كانت مبتسمة، وبرغم كده كانت بتكرهها، على عكس امها واللي دايما كانت غضبانة ولكنها بتحبها. وبيجي يوم الجلسة وبتدخل جيون من الباب وبتكون متوترة وخايفة، ولحد ما بتدخل القاعة بصعوبة وبتروح تقعد على منصة الشهود. وبيسألها القاضي ولكن جيون ما بتردش، فبيروح ليونج علشان يطمن عليها،
وبتطلب منهم في الوقت ده ان هم ينزلوا الساعة علشان صوت التكة بتاعتها عالي جدا. وفعلا بمجرد ما بتنزل الساعة بتبدأ حالة جيون انها تتحسن، وبتبدأ الجلسة وبيسألها ليونج عن الليلة اللي حصلت فيها الجريمة. فبتقول جيون ان هي شافت راجل عجوز على رقبته كيس بلاستيك وبيحاول ان هو يهرب. فبيقول لها هل ميران الخدامة كانت بتحاول تساعده ولا لا؟ فبترد عليه وبتقول له بالعكس، دي كانت بتوقعه في الارض. وكده الدنيا بقت اصعب قدام سيون، ولكن المرة دي هيونج بنفسه بيكون هو اللي بيترافع وبيفتح كتاب وبيطلب من جيون ان هي تقرا. وبتقرا جيون فعلا، وبيكون ده تعريف متلازمة التوحد، وان الاشخاص اللي عندهم توحد بيكون عندهم صعوبة في الفرق بين الملامح وكمان المشاعر بتاعة البشر العاديين. وبيعمل سيون اختبار وبيعرض عليها صور وبيطلب منها تميز ملامح الوش اللي على الشاشة، ولكن جيون بتفشل للأسف انها تتعرف على الملامح اذا كانت سعيدة او حزينة. وفي الاخر سيون بيقول للقاضي ان مستحيل طفل عنده اعاقة عقلية يبقى شاهد اساسي في قضية زي دي. وهنا الكلمة دي بتجرح كل اللي قاعدين خصوصا جيون، وحتى كمان سيون بياخد باله ان هو قال كلمة ما ينفعش تتقال. وهنا القاضي بيأجل الجلسة على الاسبوع الجاي، وعلى الساعة 5 بتتصل جيون عليه علشان تحل اللغز بتاعهم، وبتسأله هل هي فعلا شخص عنده إعاقة ذهنية، ولكن سيون ما بيعرفش يرد وبتقفل في وشه السكة وهي حزينة. وهنا بيقرر سيون ان هو يروح لها بيتها، وبيوصل البيت وبتطلع الام وهي متضايقة من سيون، وبتقابله الام وهي في حالة غضب واضح وبتواجهه بكلام قاسي وبتقول له اكيد انت كنت مبسوط وانت بتذل جيون وتهينها قدام كل القاعة. فبيعتذر سيون من اللي حصل وانه اكيد ما كانش يقصد، ولكن الام هنا بتقوم رازعة الباب في وشه. وبيعدي اسبوع وبيجي ميعاد جلسة النطق بالحكم، وبيقول القاضي ان الادله مش كفايه وعلشان كده قررت المحكمه براءه ميران من التهمه. ولكن بعد ما الجلسه بتخلص بيركز سيون على النظره اللي ما بين ميران وما بين ابن الضحيه، وبيحس ان في حاجه غلط. وحتى كمان لما بيخرج علشان يستقبل ميران بيحس ان هي اتغيرت، وبيسالها عن اللي ناويه تعمله، فبتقول له ان هي هتتصل بابنها. وهنا بيستغرب سيون لانها قالت ان هي ملهاش حد في الدنيا، والشك بدأ يسيطر على سيون. وبيرجع للجار اللي كان بيسأله عن ميران الشغالة، وبيكشف له الجار سر كانت مخبياه، وبيقول له ان ميران في لحظة صفا اعترفت له قبل كده ان هي عندها ولد، ولكن ابوه رفض ان هو يعترف بيه. وهنا بتبدأ خيوط الحقيقة ان هي تبان ولو بشكل جزئي قدام سيون. وبنروح لجيون وهي خارجة من المدرسة، والدنيا في الوقت ده كانت بتشتي، وبتيجي صاحبتها وبتحاول ان هي تعتذر لها وبتسيب لها الشمسية بتاعتها وبتمشي. ولكن في اللحظة دي بتظهر ميران فجأة وبتكون ملامحها متغيرة ونظراتها مليانة شر، وبتمسك جيون وبتوجه لها كلام بلهجة حادة وبتحذرها ان هي ما تحاولش تتدخل في حياتها تاني لان المرة الجاية مش هترحمها. وسيون كان في مكتبه وبيحاول ان هو يتصل على جيون علشان يطمن عليها، ولكن تليفونها كان مقفول، فبيضطر ان هو يتصل على امها وبيعرف منها ان جيون دخلت المستشفى. وفي ثواني بيكون هناك وبيكتشف ان ميران راحت لجيون المدرسة، والصدمة دي طبعا كانت السبب في دخول جيون للمستشفى. وهنا الصورة بدأت تكمل قدام سيون. ميران ما كانتش بريئة زي ما كان فاكر، دي كانت مخادعة ونصابة من البداية، وبيحس بالذنب في الوقت ده خصوصا ان هو دافع عن قاتل ومجرم. ومن غير ما يفكر كتير بيتصل على ليونج وبيطلب منه ان هو يتقابله لان هو عارف ان اللي جاي اخطر. وبيروح ليونج بيت ام جيون وبيطلب منها ان جيون تطلع تشهد للمرة الاخيرة، ولكن الطلب بيكون تقيل وصعب خصوصا ان جيون بتمر بحالة نفسية مش سهلة والقضية اصلا مش مستاهلة. وبتدخل الام اوضتها، وفي الهدوء المفاجئ جيون بترفع عينيها وبتقول ان هي عايزة تطلع على منصة الشهود رغم كل اللي هي فيه. وبيجي فعلا ميعاد جلسة الاستئناف، وبيدخل سيون المحكمة وبيقابل ميران، ولكن من شكله كده بيكون ناوي على حاجة. وبتوصل جيون هي كمان المحكمة، ولكن المرة دي بتكون شجاعة وبتروح تقعد على منصة الشهود. وبتبدأ الجلسة وبيترافع سيون، وأول حاجة بيعملها بيطلع منديل من جيبه وبيطلب من جيون إن هي تطلع عدد النقط اللي في المنديل، وبسرعة البرق بتجاوب وبتقول له 196. فبيروح سيون بالمنديل وبيطلب من القاضي إن هو يراجع العدد،
ولكن القاضي بيستغرب وبيسأله ده ايه علاقته بالقضية، فبيرد عليه وبيقول له ان ده بس علشان نعرف قوة الملاحظة مش اكتر، ولكن بيطلب منه طلب اغرب وبيقول له ان هما ينتظروا 3 دقايق وده عشان تكون الساعة 5، وده طبعا ميعاد حل اللغز اليومي بتاع جيون. وفعلا عدد النقط اللي في المنديل بيطلع 196، وبتيجي الساعة 5 وبيفكرها سيون بميعاد اللغز، وبيطلب من حارس الامن ان هو يقول اسمه ووظيفته بس بصوت واطي كانه صوت همس، وبيطلب من سيون ان هي تقول الكلام اللي قاله حارس الامن. ووسط الصدمه من الكل بتقول جيون الكلام اللي قاله الحارس، وبيقول لهيئه المحلفين ان في اشخاص عندهم توحد ولكنهم عندهم سمع حاد، وبما ان جيون عندها سمع حاد فاكيد سمعت كل الكلام اللي قالته ميران يوم الحادثه. وبيسال جيون على عدد الكلمات اللي نطقت بيها ميران، وكانت الاجابه هي 62 كلمة. ووسط صدمة من الكل بيطلب منها ان هي تقول الكلام اللي اتقال، وهنا بنكتشف حقيقة ميران وان هي اللي قتلت السيد كيم علشان تستولى على فلوسه، وكمان بمشاركة ابن كيم علشان يورث ابوه، وبيكون عاوز يمشي ولكن ليونج بيقعده. وفي اللحظة دي بيغضب هيونج وبيطلب من سيون ان هو يتراجع فورا عن اللي بيعمله، وبيزعق في القاضي والقاضي كمان بيزعق له، فبيقوم هيونج شاتم القاضي فبيخرجوه من القاعة. وهنا القاضي بيوجه السؤال لسيون وبيقول له اذا كان متأكد من اللي بيعمله لانه كده بيوجه التهمة تاني على ميران، وبيأكد له سيون خصوصا ان الحقيقة كانت دايما قدام عينيهم بس هما ما حبوش يتعبوا نفسهم في فهم قدرات طفلة زي جيون. وبيقول لكل اللي في القاعة ان هو كمحامي عمره ما شاف شاهد عنده الدقة العالية بالشكل ده قبل كده، وبيروح لميران علشان خاطر تعترف بالحقيقة، ووقتها بس هو هيقدر يساعدها. وبتنهار ميران خصوصا ان سيون بيطلب منها انها تقول اسم الشخص اللي قال لها تقتل كيم، فبتشاور ميران بسرعة على ابن كيم، وفي لحظة كان ابنه متكلبش، وبيشكر جيون وبيقول لها مبروك ان هي بقت افضل شاهدة في المحكمة. وبعدها بيروح سيون حفلة عيد ميلاد جيون وبيشكرها، وبيطلع هدية بتكون عبارة عن كتاب الالغاز لانه مش هيكون فاضي، وبيودعها وبيمشي. ولو عجبك الفيلم ما تنساش ان انت تعمل لايك وتشترك في القناة.